مرحبا بكم مع حكيمة العاصمة. جمعة مباركة بالخير والبركة عليكم. ونقول لكم رانا حين نوجدوا les hamburgers. انا وجدت وريقات تاع شلاضه، ونقول لكم هاد الطوماطيش فيها واحد البنه كيما كنت يعني نحب الطوماطيش زمان، خرجت مليحة ما شاء الله. وعندي morceau تاع دجاج راني حنقطعو قطع صغار، نديرو له غير شوية فلفل الكحل وشوية ملح ونشوو باش نوجدوا les hamburgers. وبالنسبة للبطاطا راني حنقطعها des rondelles، حبيت يعني نوريكم شوفوا البطاطا كيفاش قطعتها باش نكملوا نقلوها ونعاودوا نولوا ان شاء الله. راكم تشوفوا انا هنا درت الزيت بسم الله وغمقت شوية المقله ونبدا نقلي البطاطا تاعي. شوفوا البطاطا ما حمرناهاش مليح كيما راكم تشوفوا، ورانا نكملوا نقلو في البطاطا تاعنا. شوفوا البطاطا كملنا القليان تاعها، ما طيناهاش لون غامق فاتح، ورانا حين نوريكم كيفاش راني حاطه طريقتي نقلي السكالوب. وتشوفوا بسم الله حنا بدينا نقلو في سكالوب تاعنا، والزيت اللي راني نقلي بها نحيت تاع الزيت تاع البطاطا، والنار تكون غير هادية ما نقولهمش النار. كما راكم تشوفوا انا هنا راني حندير شوية هذيك الطوماطيش، يعني ما نقلوهاش بزاف حتى طيح، حاجة غير خفيفة. ونقول لكم تزيد البنه في les hamburgers تاعنا اليوم. طوماطيش بسم الله ما نزيدش نخلوها طيح كامل. انا هنا حبيت نوريكم كيفاش قليتها، خليتها يعني بسم الله شاده روحها. انا بدينا نحضروا في les hamburgers تاعنا، رانا نحلو في الخبز تاعنا. راكم تشوفوا رانا بدينا نديرو في les hamburgers تاعنا. انا درت هاد le fromage tartiné وهو اللي رانا نمسحو فيه، ودوك نوريكم واش راح نزيدو نكملو نديرو فيه. هنا كيما راكم تشوفوا رانا نحطو في les morceaux تاع الدجاج فوق هذاك le hamburger، ونزيدو نكملو نديرو البطاطا. كوم راني نزيد ندير les morceaux تاع البطاطا، راح نديرو زوج des tranches. نزيدو نستعملو هاد الفرماج تاني يزيد يعطي بنه في les hamburgers تاعنا، ونكملو نزيدو الطوماطيش تزيد تاني تبنن لنا في les hamburgers تاعنا. بسم الله رانا نزيدو نديرو في هذيك la salade. رانا كملنا، راكم تشوفوا بسم الله رانا نغلقو فيه، ورانا حنديروه على بركة الله في البانيني ونعاودو نولو ان شاء الله. كملناهم ورانا حنديروهم في البانيني، وان شاء الله بعد ما يطيبوا نعاودو نولو ان شاء الله. بسم الله كيما راكم تشوفوا رانا بدينا نطيبو في les hamburgers تاعنا. هام les hamburgers تاع نهار اليوم اللي حضرناهم، نقول لكم حاجة غير خفيفة، ان شاء الله شهيناكم في الجنة ولا درتوهم تاكلوهم بالصحة، وما بقى لي غير نقول لكم في امان الله.